زي كفن تبع الموجة. والتوانسة الآن أمام هذا زاد التحدي، باش يكون تحدي في كل الحالات. العودة المدرسية الآن 15 سبتمبر هو الموعد النهائي للعودة، هذا واضح من خلال المجلس الوزاري، واضح من خلال القرار. لخطة صغيرة كالعادة صارت من خلال أنه يتكلموا النقابات قبل ما تتكلم الوزارة، مي بون هذا ذول باش نبداو نستانسوا به، أنه يتكلموا هم على العودة ويأكدوها قبل ما يجي الخبر الأساسي، لكن مش مشكل كبير. 15 سبتمبر العودة المدرسية سي محمد. هو على يتكلموا النقابات ولا تتكلم الوزارة، هذا مسألة جزئية شوي. تو البعض لا، وانا داخل نقول لك انا وانا داخل بلغني معناها استياء بعض الاصدقاء النقابيين، قالوا الوزير تحدث في ربما العكس عكس اللي تقول فيه انت. البعض يقول النقابات تتكلم والوزاره ممكن مازال ما قررتش ومش بالهاش، وبعض النقابيين زاد يقولوا لا الوزاره اندفعت وقالت واحنا مازال كذا. لا هذا يصير عادي، يصير عادي. علاش يصير عادي؟ خاطر احنا الوزاره طبعا عندها تصوراتها وعندها اكراهاتها، عندها ظروفها، عندها، ولكن احنا حرصنا على الاقل في الفترة اللي أنا فيها وزير معناها، وكل الناس كلها شاهدة على هذا، حرصنا على شراكة حقيقية مش شراكة متاع علاقات عامة، بمعنى أن نعملوا ديما جلسات نتبادلوا فيها التصورات. وعملنا احنا جلسة قبل لا تخرج الوزارة تقول رانا معنا قررنا العودة في 15 سبتمبر، وقررنا معنا زحزحت نهاية السنة الدراسية ل 30 جوان، وراو ثم رزنامة يعني تحدد بالتفصيل من قبل اللجان التقنية وبالتشاور مع النقابات التدارك. أي بالضبط في مسألة التدارك. هذا فعلا احنا عملنا جلسة، لكن الجلسة مع النقابات طبعا وزارة التربية ما هيش وحدها. أنا بعد ما غادرت جلسة النقابات مشينا عقدنا مجلس وزاري مجلس وزاري مضيع. لا مجلس وزاري مضيع معناها خاطر العودة المدرسية صحيح المشرف عليها تنفيذيا بصورة حصرية أو بصورة مباشرة، عفوا مش حصرية، هي وزارة التربية، لكن الرأي ما هيش احتكار حصري لوزارة التربية رو يدخلوا فيها برشا وزارات أخرى. فقرار هذا كان قرار مجلس وزاري بعد طبعا جلسة عملتها وزارة التربية للتشاور مع النقابات. قررنا احنا أن في حرصنا على عودة عادية أو شبه عادية أن تكون العودة في 15 سبتمبر. واضح الآن العودة في 15 سبتمبر. التخوفات هو أنه العالم يعيش تقريبا على ما يسمى عند البعض موجة ثانية من الكورونا، لكن البعض الآخر يقول تعايش مع الفيروس. كيفاش تتعاملوا مع الوضعية مباشرة اليوم؟ الخطوط العريضة لاستراتيجية عودة المدرسية في ظل جائحة عالمية وقد تصبح أنا لا قدر وطنية زاد نحبوا لا نكره. أي هو وزارة التربية في ما حبش نقول في الموجة الأولى باش ما نقولش كاني نحكي على موجة ثانية. أما في الوقت اللي باشرنا مباشرة معناه نلقوا رواحنا في مواجهة الكورونا. فعملنا أول حاجة عملنا آلية للمتابعة ولاقتراح الحلول. سميناها مرصد احنا وسميناها يقظة سميناها اليقظة، واللي كانت معناها عندها لجنة قيادة مركزية، واللي كانت زادة مفرعة في المندوبيات. معناها عندنا قيادة مركزية وعندنا يعني معناها يقظات بين ظفرين جهوية. هذه تتابع الوضع في علاقة خاصة بالجسم التربوي وتقترح الحلول. وطبعا اكيد تابعتوا الناس كل وزارة التربية وضعت السيناريوهات المعقولة لإنهاء السنة الدراسية، لاستكمال برنامج البكالوريا، لإنجاز الامتحانات الوطنية الثلاثة، التاسعة والسادسة والبكالوريا طبعا يعطيك صح ببروتوكول صحي معناها صاغتها وزارة التربية بالتعاون مع وزارة الصحة. والتزمنا به يعني بما فيه من مكونات التباعد الجسدي وتعتبروه ناجح؟ لا نعتبروه ناجح ولله الحمد، وهو فعلا ناجح. يعني ما جاش دونك تقول انت سيتم استنساخ واذا كان ناجح. هو حبيت نقول يعطيك صح، حبيت نقول شيء من هالقبيل. بمعنى حبيت نقول احنا واجهنا الاختبار الصعب هذا المرة اللي فاتت بدون دراية مسبقة، ما عندناش تجربة مسبقة. معناها حاجة مش تبنيوا على التجربة. يعطيك صح. الآن لا قدر الله صار، لكن العدد مش هو بيدو سيد الوزير. يعطيك صح، العدد مش بيده والظرف مش بيده. دونك لا كلامك صحيح. هكا هاني جاي هنا. عندنا دونك خبرة تراكمت في لا قدر الله في مواجهة وضع جديد، خبرة تراكمت بالقدرات وبالنواقص زاد.
شنو جديد كما قلت؟ احنا في الاختبارات الوطنيه قدرنا يعني جزء من الجسم التربوي يعني يقدر يمكن ب 200,000 ولا 250,000 معناها ماهوش الزوز ملايين واش 10% يعطيك صحه قرابه 10%. هذه دونك حجم الاشكالات وحجم الاستعداد اللوجستي والتنظيمي والاداري ماهوش نفسه، لكن كمان التجربه اللي صارت معناها تفيد. حاجة أخرى البروتوكول الصحي تقريبا كدليل إجراءات، هذا اش قاعد تقول لي يعطيك صحة. بالضبط. والحاجة الأخرى زاد كيف أنا صارحت بها المجلس الوزراء، المجلس الوزاري المضيق ونصارح بها تونس، شروط التباعد الصحي أو التباعد الجسدي بالمعنى التقليدي اللي عملناه المرة فاتت راهي وزارة التربية صعبة تحقق، يعني بطبيعة الحال ما عندهاش نفس الإمكانيات. وقتها لازم 10 مرات أكثر أقسام و10 مرات أكثر تواول و10 مرات أكثر صبورات و10 مرات بالضبط. هذا هو يعطيك صح. يعطيك صح. إذا كيفاش باش نعملوا هذا به. حاجة أخرى الوضع السياسي مع الأسف خليهم بعد نقعد لا في تأثيره في النقطة هذه. نحكي لك في تأثيره في النقطة مع الأسف وأنا ما ضبي من تحجج كبير في تأثيره في النقطة هذه. الوضع السياسي المرة اللي فاتت كان أكثر تمسك، الآن ثم شيء من الإرباك، حكومة خارجة وحكومة داخل. معناها هذا المرة اللي فاتت كان ثم أول حاجة الهيئة الوطنية لمكافحة كورونا، ثم غرفة عمليات مركزة والوزارات كانت تتحرك بتناسق. الآن هذا احنا وزارة التربية عملنا واجبنا. أول حاجة في مجلس الوزراء وقت اللي قدمنا العرض قدمنا لهم عرض على الاستعدادات والصعوبات بما فيها المشكل الحقيقي هذا. وثاني حاجة فعلنا اليقظة اللي قلت لك عليها. محليك سي محمد، لكن في الأثناء أنا كولي وانا كصحفي وكمواطن تونسي نجم نقول لك به هذا التشخيص ايش باش نعمل؟ لا نحكي لك انا لما التشخيص في عناصر حل انا هني جاي في عناصر حل. مثلا انا كي نقول لك فعلت اليقظه اليقظه هذه راي موكول لها لا فقط رصد الوضع وانما اقتراح الحلول وبدت تخدم على روحها. رجعت تخدم على روحها وايضا رجعنا الى النظر مجددا في بروتوكول صحي جديد مع وزاره الصحه. بدينا نخدم على روحنا وزارة الصحة وزارة التربية يراعي العدد ويراعي يراعي التعقيدات هذه كلها. يعطيك صحة. وأيضا رجعنا نفكروا ما تتذكر أنت احنا وقتها طرح علينا التعليم عن بعد ولقينا عندنا مشاكل لوجستية ومشاكل مادية كيف رجعنا للتفكير مجددا في أن كيف نزاوج كيفاش نلقوا إمكانيات نزاوجوا بين ربما جزء تعليم حضوري وجزء تعليم عن بعد. يعني قلت لك احنا ما نجوش نحلوا مشكل التباعد الجسدي بالمعنى لكن نلقوش حلول في الوسط تزاوج. يعني طموحنا هو طموح حتى للمستقبل هو أن يكون عندنا تعليم متعدد الوسائط. فيه برشا وسائط كي ما تمشيش هذه نمشوا للوسيط الآخر أو على الأقل نزاوجوا بيناتهم. حاجة أخرى نعطي في عناصر حل. حاجة أخرى زاد في وزارة التربية بدينا نخمموا زاد كيف ما تعملش موديل ستاندار تقول بنحققه من بنظرة التطوي. لا تخلي زاد شيء من المرونة. الوضع في قابس مثلا يختلف على الوضع في نابل. مش ضروري تكون المسطرة هي نفسها مش ضروري تكون الرزنامة التفصيلية هي نفسها. معنا نجم نتصرفوا حتى في الرزنامات في العطل في وقتاش نعدل هذا كله قاعدين نساعدوا له باش نقول لك رانا اسمعني باش نقول لك رانا جاهزين في اللحظة هذه تو بالضبط. لا لكن أنا نقول لك بالتجربة اللي عشتها أنا في وزارة التربية بالخبرة المتراكمة في وزارة التربية بإمكانيات وزارة التربية بوضع حكومي إن شاء الله يتغير جاي حكومة زاد إن شاء الله تمسك الأمور زاد ما هو لا إحنا زاد بنعولوا على أن المدة القريبة القادمة باش تتعدى حكومة إن شاء الله بتتعدى حكومة باش تبدأ تخدم على الروح. أنا في اعتقادي من جهة وزارة التربية على الأقل نعرفها معرفة جيدة مطمئن أن الوزارة هذه لم تقصر ولن تقصر في تأمين عودة مدرسية ما نقولش حتى عادية شبه اعتيادية. وأنا متأكد أنا في وزارة التربية المعايير اللي ذكر بها وزير التربية قبل معناها بداية الامتحانات الوطنية ايش قلنا وقتها؟ قلنا مع مجموعة معايير أولها سلامة أبنائنا وسلامة أعضاء الأسرة التربوية والأولياء زاد خاطر يرافقوا أبنائهم للمدارس. لا طبعا أنا كي نقول أعضاء الأسرة التربوية راهم أول حاجة هم جزء معتبر من الجسم الوطني. راهو نحكي على 2 ملايين واشرب. بطبيعة الحال الهدف الأساسي هو أن نهنيو شوية بعضنا وأنه نهديو شوية من روعنا. لكن أنا مرة أخرى نقول لك وقت اللي تقول لي الامتحانات كانت نموذج وباش نبنيو عليها
لكن الامتحانات 10% كهو من تقريبا من المنظومه الكل. اليوم كي 2 ملايين من التوانسه امبليكي دون ان بروسيس اللي فيه كمامات، فيه الجال، فيه ماكش باش تمنع التلامذه من انه في الساحه يكون فما الاختلاط. اليوم فما كلام على انه 90% من الحاملين ما عندهمش اعراض الفيروس. اذا هذا الكل كيفاش نتعاملوا معه يا اخي؟ احنا باش نعطيو كمامه لكل تلميذ والا لا؟ هل المدارس توفر كمامات؟ هل مدعوه الاسر انها تشري كميه من الكمامات؟ هل عملت الدوله ترسانة من المرافقة باش نجم أنا نشري الكمامة؟ على خاطر الآن فما شكون اللي يمشي للفارماسي ويلقى الكمامة ماهاش بالسوم اللي فيه التعديل واللي فيه معناها، وتلقى ما تلقاهاش بالأسوام اللي من المفروض نلقاوها بها. دونك هذه الكل إشكاليات ما فماش إجابة إلى حد الآن سي محمد عليها. هو شوف نحكي على الكمامات المدعومه مثلا في من الاوقات. لا هو كلامك صحيح ومش صحيح. ميساج صحح لي بالضبط. معنى نسبوا بطبيعه الحال. هو اولا وزاره التربيه راهو في اللي تعدى راهي ما عملتش حلول ال 200,000، عملت حلول ل2 ملايين واش. حتى الاخرين اللي قاعدوا شادين ديارهم راهو لا كانت سنه بيضاء لا كان ارتقاء آلي. ميساج ما فهمتني انت. انا نحكي على العملي نحكي على لا وانا نحب نشير لحاجه اخرى، ان وزاره التربيه وعقل وزاره التربيه بين ضفين معناه فيه ما يكفي من الخبره ومن التجربه ومن الدرايه ما يلقى حلول. هذا ايش حبيت نقول لك. قولهم معناه احنا مثلا وقتها ونذكرك شويه الياس، نذكرك شويه وين كنا ناخذ اجراء ردود الافعال كانت تمشي في سيرسي محمد. مره اخرى لا مشكلتي شو اسمه محمد. انا مشكلتي تحية علم الصف القسم هذه مشكلتي. نسيرش يهزني غادي يهزني للواقع. هاني جايك انا ماني بيداغوج. انا نعرف انت بيداغوج وانا ماني صحفي. ماك تعرفني بيداغوج بمعنى الفكره نبنيها بشوي يلا هاني معك. ما خليك الفضاء صح. قلت لك اولا وزاره التربيه وقت اللي تصرفت لقيت حلول ل2 ملايين واش اللي نحكي لك عليها. بمعنى أمنا السنة الدراسية للكل، أمنا الامتحانات للكل، أنهيناها ضمن الضوابط المعقولة للكل. ووقتها كنا كما قلت في ذهننا الصعوبات اللي تحكي لها. مثلا وقت أنا نذكر وقت اللي حبينا نرجعوا البكالوريا، ما وقت احتجوا قالوا هذه مغامرة وهزينا المحرقة وكذا وقت ضغط. قلنا لا راهي ترونش هذه قادرين على إدارتها. بعتلي كي تعافت الامور شوي قالوا ايش بكم ما رجعتوش الاخرين. قلنا يا جماعه راهي العمليه ثقيله تو راهو مش سهله. او 15 سنه باش يرجع الجميع. يعطيك صح. في اللي جاي ايش نقصد انا في اللي جاي؟ في اللي جاي انا في تقديري الوضع طبعا ماهوش بالسهوله معناها ولا اليسر. يعني ثم اشكال حقيقي تعاني فيه دول مش تعاني فيه تونس. يعني في دول وانا قابلت منظمات دوليه اللي تعنى بالتعليم كما اليونيسيف ولا اليونسكو ولا الليكسو ولا الليسيسكو، كلها طارحه فعلا مشكله التعليم او الوضع التعليم في العالم على ضوء الكورونا، والكلها تعتبر ان منظومه التعليم تمست ان قليلا او كثيرا. هذه النقطه الاولى. النقطة الثانية في الصعوبات اللي تحكي فيها أنا علاش ذكرت لك ثم صعوبة أساسية والباقي كله أخف شوي. يلا. الصعوبة الأساسية التباعد. صحيح. الباقي كله أخف شوي راهو. بقى الجيل وأدوات قياس الحرارة والكمامات وكلها أخف شوي. ما تتكلف وكذا لكن باقي أخف. دونك أنا اللي في ذهني أكثر هو مسألة التباعد بالنظر إلى وضعية الأقسام والقاعات والاكتظاظ اللي عندنا. هذا هو. يعطيك صح. دونك إذا التفكير إذا بينصب في وزارة التربية فهو التفكير في المعضلة هذه. علاش أنا حكيت لك مثلا إمكانية تقسيم الأقسام إلى أفواج والمراوحة معناها بيناتهم. ممكن مسألة أن اشتر حضوري واشتر تعليم عن بعد ممكن زاد. هذا طبعا أنا مش بجاوبك فيه لأني أنا مش لا تقني بالمعنى البيداغوجي. هو قيد الدرس ينجم يكون فيه قرار. يعطيك صحة بالضبط. هذا هو. الناس تخدم على هذا تو. دونك مازلنا ما عندناش احنا نقولوا على عهدتي وصحح لي ولا كما تحب انت. دونك اليوم مازال فما تفكير عميق في انه التباعد مشكلة ويمكن تتخذ قرارات فيه. طبعا
من غير حد شك. احنا باش نخرج قبل 15 بعد 15 والا بصفه تفاعليه؟ لا قبل قبل 15 طبعا ونتفاعلوا. انت بكري حتى ذكرت تاريخ 15. احنا تاريخ 15 حددناه باش يكون عندنا روبير، معناها عندنا معلم نبنوا عليه ونحركوا رواحنا باش نبدأ نخدموا على رواحنا. لكن في نهايه الامر يعني اذا نضطروا معناها للتصرف فيه نتصرف. احنا قلت لك المعيار الاول هو سلامه ابنائنا. نتصرف فيش معناتها بالتاجيل بالتغيير مثلا علاش هذا مطروح شبيه معناها احنا مسطحين موقف لا يا 15 يا لا هذه مواعيد، هي دي كونفونسيون معناها مواضعات عملناها. لكن المعايير نتاع الصحه والسلامه اولا والمعايير البيداغوجيه ثانيا معناها على ضوءها هي نقرروا احنا. هك علاش انا في الاشهر اللي فاتوا حكيت برشا على السيناريوهات اللي التوانسه قالوا شبيه هذا دونك سي محمد ميسالش انا معايا انا توانسه بطبيعه الحال هما اللي المعنيين مباشره بالموضوع، لكن معايا نفهمك ونجم كان نتعامل معك باريحيه وانا دونك انا بيدي نخمم في الرونتري نتاع صغاري كما يخموا الاولياء الكل. اليوم اللي قاعد تقول لي فيه قاعد تقول لي إن يابا ساكراليتي، حاجه اسمها 15 راهي هي حاجه مطاطيه نجم نخمو فيها، هذه الحاجه حسب الوضع الوبائي. حاجه ثانيه قاعد تقول لي راهو احنا التباعد هو هاجسنا الاساسي، وراو فما قرارات نجم تصير قبل 15 ولا بعد 15 بصفه تفاعليه تقول للاولياء يا جماعه راهو مثلا باش تجيبوا ولادكم نهار على اثنين مثلا انا ما نجمش نفتي تو فاك ما تجمش تفتي بالضبط. يعطيك الصحه خلي الخبراء ما يحددوها بدقه. وقتاش يحدوا سي محمد؟ لا هو هذا انا قلت لك راهم يشتغلوا تو انا مثلا ما حكيت لك مازال ما نعرفوش وقتاش يحدوا. لا بالضبط. انا بكري حكيت لك على الرزنامه مثلا. على الرزنامه كيف سيقع التدارك يا سيدي حتى ننسوا المعضله هذه. الرزنامه كيف يقع التدارك؟ اتفقنا على مبادئ احنا اتفقنا على موعد انطلاق السنه الدراسيه واتفقنا نزحزحوا شوي موعد اختتامها باش نربحوا شوي، واتفقنا ان سنتصرف في العطل، لكن التفصيل مستوى وماده هذا بيحددوه البيداغوجيين وبالاشتراك مع النقابات نتاع الاسلاك. دونك سننتظر رزنامه خاصه بالسنه الدراسيه 2021 هذا هو بالضبط. وفي الايام القريبه راهو الناس تشتغل اليوم وانا بحذاك كانت ثم جلسه في الاتجاه هذا معناها. اليوم وانا بحذاك الجلسه معناها وانا داخل اختتمت احدى الجلسات مع نقابات حول الموضوع هذا معناها. اليوم انا اللي حبيت نقوله قل لي حبيت نقوله معناها يطمن التوانسه، مش حديث جربونا وصدقنا، مش حديث. وزارة التربية راهو كما قلت لم تقصر ولن تقصر. وزارة التربية راهو عندها ما يكفي من الدراية الإدارية والتنظيمية والبيداغوجية لإيجاد حلول مبتكرة لهذه الوضعية في دائما وفق معايير الصحة لأبنائنا ولأعضاء الأسرة التربوية ووفق معايير الحفاظ ما أمكن على سلامة المنظومة التعليمية. هذا أنا قد نلتزم به. التفاصيل يقرروها الخبراء والتفاصيل كما قلت تتقرر بديناميكية على ضوء تطور الوضع سلبا أو إيجابا إن شاء الله إيجابا، وعلى ضوء زاد الوضع في الجهات. هاني قلت لك احنا قررنا أن نكون عندنا مرونة. احنا المرة اللي فاتت سيتي اني سكولير موزايك كونت معناتها حسب المناطق حسب الوضع الوبائي حسب الزمن المدرسي يتبدل من القرارات يمكن تحصل قبل 15 بعد 15 في علاقه بالتباعد. هذا اللي فهمت. اي نجم عندنا المرونه الكافيه. وانا نقول لك كنا نستعد حتى في الفتره اللي فاتت كانت عندنا المخاوف هذه. كانت عندنا مثلا وضع خاص في بعض الجهات مثلا وقت قبل والقلعة تحديدا كنا واخذين احتياطاتنا. احنا مثلا من الحوايج اللي ربما ما يعرفوهاش برشا توانسة، احنا راهو عندنا شكون عدوا امتحاناتهم وهم معناها عندهم الكوفيد 19 وفي مراكز حجر صح، وعملنا العملية بسلامة وراقبناهم بسلامة وعدوا فيهم شكون نجح وفيهم شكون تأجل ونجح وفيهم شكون ما نجحش. احنا ربما اللي ما يعرفوش التوانسه في الامتحانات الوطنيه اللي فاتت في كل جهه عملنا مركز امتحان اللي هو مركز حشر صحي في نفس الاحتياط. الحمد لله ما استعملناهمش. شو سي محمد احنا ما عندناش شك في هذا، معناتها عمره ما كان عندنا حتى ادنى شك في انه سلطاتنا العموميه هاجسها سلامه التوانسه، ما عندناش شك في هذا. اليوم التساؤل هو تساؤل حول السنه الدراسيه 2021. لا انا احكي لك انا نحكي لك معناها وقت اللي تحكي لي على حكومه داخله حكومه
خارجه اي تنسيق باش يتم ما بين خياراتك كوزير وكقائد لهذه السفينه وما بين اللي جاي من بعد للقرارات وتنفيذها؟ انا نوعد الوزير القادم انه كل حاجه تنجم تتعمل وتحضر، وكل مشكله نرتحوه منها بنرتحوه. احنا راه ما نخدموش المنطقه، احنا خارجين دا براسها، ما ثماش خارجين دا براسها. انا قلتها ونعاود، انا بعد استقاله السيد رئيس الحكومه بنهار جمعت كل المديرين العامين وكل المندوبين الجهويين، اشترهم حضوري واشترهم بالفيديو كونفرنس، وقلت لهم انسوا حكايه هذه وزير ماشي ولا وزير قاعد، اخدموا وزارتكم واخدموا بلادكم واخدموا مصالحكم. وراني لاخر لحظه ما ثماش حاجه اسمها تصريف اعمال، لاخر لحظه وزير بكامل الصلاحيات. لا ما تفهمين، وراي نخدم على اساس هيك، ونخدم زاد راه بمنطق بالفعل الحرص على الدوله والحرص على الاجيال القادمه والحرص على المرفق العام. وراه وانا مش نتو باش نفتخر بنقول لك راهو جزء من المشاكل الكبيره اللي كان يمكن يواجهها الوزير القادم حليتها له. ممتاز ممتاز ممتاز، وعليه ان يواصل وان شاء الله ربي يوفقه. لكن من المشاكل ومش لازم هات نقولوا جمره مش خبيث، جمره من الجمرات فما برشا برشا. المدارس النموذجيه سيدي لا ثمش اليوم اليوم ما هي مخرجات اللجنه الخاصه بالالتحاق؟ ما هي المقاييس التي ستعتمد لالحاق التلامذه بالمعاهد والمدارس النموذجيه؟ قاعدين يقولوا لكم عندكم اكثر بلايص، وقاعدين يقولوا لكم يعلم بينا ربي الاولاني يعلم بينا احنا شنو صاير فينا كاولياء باش نخلطوهم صغارنا. ويقولوا لكم اليوم هال 15 معدل وفما البلايص والناس تجري على المدارس النموذجيه. شنو الحل الان وشنو نظره الوزاره لمعضله المدارس النموذجيه والمعاهد النموذجيه؟ خاص كان جات تونس كلها معاهد ومدارس نموذجيه. واحنا نقولوا لهم الناس الاولياء هذول المشغولين واللي عندهم حق، نقولوا لهم الرساله وصلت، وعلاش عملنا لجنه هي مخرجات على خاطر محمد. لا سامحني خلينا نوضح حاجه احنا عندنا نصوص تنظم العمليه. صحيح. النصوص تنظم العمليه فيها شرطين مقترنين، طاقه الاستيعاب وما اقلش من 15. هذو مزوج مش وحدها، مش حاجه وحدها. راهو تقوليش طاقه الاستيعاب ومازال عندكم طاقه الاستيعاب، هي ما زاد نموذجي ما عملنا لها زاد 15. فهمني؟ مع ذلك المطالبات والاحتجاجات والالتماسات وصلت. وهكا كي نبدا انا 14 75 اي لا نعرف فهمت شنو هو المشكل وين. وفي 14 75 كي يبدا واحد 14 70 زاد، وفي 14 70 كي يبدا واحد 14، وفي 14 كي يبدا واحد. فهمني؟ مع ذلك الوزير كان يمكن يتصرف معناها بمنطق شنو معناها، ما هو قرار خرج قرار انا تو نربح معناها حب برشا ناس تربح. لا نعرف نربح، لكن انا عندي حرص على المنظومه التربويه، وانا عندي حرص على ان كل قرار يكون مسؤول، لان كل قرار عنده التبعات الاداريه والبيداغوجيه وعنده انعكاس على دونك مخ الهدره. انا باش ما يوليش نزوه من نزوات الوزير او الوزير خضع لمنطق ما يطلبه المستمعون، انا مشيت للخبراء واهل الاختصاص قلت لهم اعملوا لنا لجنه، هم تقريبا يستوفوا اعمالهم اليوم ولا غدوه. على فكره راهو مديرين العامين يخدموا حتى نهار السبت، حتى نهار السبت نخدموا. ما عنديش شك في اي دونك هم يستوفوا اعمالهم ان شاء الله، يمكن راهم يستوفوها تو انا بحذاك ولا تو يستوفوها غدوه. وعلى ضوء النتائج اللي انتهوا لها هم، الوزير سيقرر في هذا الاتجاه او ذاك، كسوسوا الوزير انت ولا اللي بعدك. لا هو اذا كملوا اليوم ولا غدوه انا بقرر خلي فيها علاش نبيت فيها علاش خلي فيها علاش. لا بالحق معناها خير البر عاجله في الاتجاه هذا وذاك، اذا غير كملوا اعمالهم طبعا ما نتصورش تطول اعمالهم. خير البر عاجله ساعات يا سيد الوزير، في علاقه بزير الصناعه تنجم ترجع له على لا هاك شوفني انت علاش قلت لك انا كان بامكاني يا اخي، انا الضغوط، انا راني في نهايه الامر مواطن تونسي وعندي احبابي واصحابي وعائلات نحسها ويتصلوا بيا ومعناها واصدقائي، يعني عندي مده نرى الحديث هذا. يا اخي ما كانش لو كنت انا من النوع اللي اعطيني الخبر سيتم البت من خلال الاخصائيين في موضوع المدارس والمعاهد النموذجيه في غضون 24-48 ساعه. هذا هو وسيبت فيه وزير التربيه الحالي. يعطيك صح.
ويكون نافذا للسنة الدراسية 2021 بإذن الله. إذا كان قاعد هبط في السين، إذا بقينا حيين بخير إن شاء الله بإذن الله. باهي أوكي. دونك هذا موضوع أبريوري سكرناه. لهنا فما زاد موضوع الانتدابات، وبسرعة باش يكون السؤال الأخير سيد الوزير. قررت وزارة التربية إدماج 40% من المعلمين للنواب والبالغ عددهم 2686 معلم وتسوية وضعية 1000 أستاذ نائب بداية من سبتمبر القادم. الملف طال في وقت من الأوقات، حليتوه في بضعة أشهر. البعض قال هذا خيار انتخابي. ماك تعرف مهما يصير ديما فما الكلام، راه ما نجمش يكون ما فماش كلام. وفي الأثناء زاد تم الاتفاق مع وزارة التعليم العالي والبحث العلمي على الإبقاء على شعبة الإجازة التطبيقية في التربية والتعليم التي سيتخرج منها خلال السنة الجامعية 2021 حوالي 1250 طالب. البعض يقول هل هو مشروع 1250 بطال جديد؟ هذا المشكل اليوم في علاقة بمطالب القطاع للإطارات الجديدة وإلى تسوية وضعيات وإغراق مرة أخرى الميزانية والمواضيع هذيك متاع على أساس أنه كل مرة كل وزير يجي يعمل شوية على كيفه وترسينا بعد نقسيه. شنو إجابتك سيد الوزير؟ إجابتي اولا ما عندها حتى علاقه باغراض انتخابيه. اي بيسال شقر بالميكرو. ما عندها حتى علاقه باغراض انتخابيه، لاني انا نذكرك بياس ونذكر التوانسه كل. هذه تعهدات اطلقتها وزاره التربيه منذ قدومي الى الوزاره. صحيح. وقتها في بالي ما ثماش مش مطروح نغادروا ما نغادروش، مطروح حكومه بتقعد 4-5 سنوات معناها حتى اذا ثم مش. دونك هي من باب من وعد وفاء. يعطيك صح. وثم حاجة أخرى هي من باب هذه قناعة حقيقية وحل حقيقي للمشاكل. حل حقيقي للمشاكل للمنظومة التربوي وللناس هذو واضح صح، وللعمل الكريم والله. وهذه رأي قناعة حقيقية. هذه رأي اللي قبلك علاش ما خذوهوش؟ هذه رأي في وثيقة التعاقد الحكومي. علاش ما خذوهوش؟ لا سامحني، هذه من الأسباب اللي خلتني أنا دخلت الحكومة. باش ما نقولكش السبب الوحيد، اما هذه راهي من الاسباب. هذه في الوثيقه التعاقديه. وحتى كي جت الكورونا وعدلنا شويه احنا، كانت هذه ايضا من عناصر اللي في خطه الانقاذ. بيلي واضح، من خط السير واضح. خط السير واضح. به شبيه من الوزراء اللي قبلي انا الواحد ينجم يتكلم على روحه معناها. هم نجم كما نجم ما نعذرهمش، نجم نعذرهم، نجم نعتبرهم قصروا، نجم نقول الظروف ما عاونتهمش، نجم نقول ربما حكومتهم ما عاونتهمش. انا نقول لك حاجه، انا اوصاني وزير التربيه السابق مشكور خيرا، اوصاني خيرا ونبهني، قال لي راه وزاره التربيه وزاره ثقيله، انت عندك بعض نقاط القوه اللي تعاونك ولكن عندك مشاكل قربك من النقابات، عندك مشاكل حقيقيه. قال لي من بينك انك قد تترك وحيدا من قبل حكومتك. معناه يا يلتزموا ويخلوا بيك يا ما يلتزموش معك. انا الحمد لله حكومتي ما خلتش بيا والتزمت معايا، فمن فمن حيث الكلفة. شوف الكلفة أول حاجة أنا في اعتقادي تسوية وضعيات وتجويد التعليم مش غالي عليه أي كلفة مالية، هذا استثمار في المستقبل. هذه أولا. ثانيا جماعة اللي يحكوا على الكلفة راهم والله ما يعرفوها. أنا قريت مقال البارح قعدت بهت فيه، صحفي يحكي على مئات المليارات اللي هو كلام فارغ. كلام فارغ. تعرف علاش؟ لأنه هو الكلفة هذه أول حاجة تصرفنا فيها بذكاء، ثم تسوية وضعية وثم تعاقد، ضغطنا من على الكلفة المالية. وثانيا اللي ما يعرفاش السيد هذا أن عندنا فارق يحدثه المتقاعدون. عندنا ناس خارجة تقاعد والمبلغ لا علاقة له بالمبالغ اللي يروجوا فيها الناس. شكون واضحة منا. تعرف ايش عملت؟ ما الناس باش ربطت تعرف ايش عملت وزاره الناس التربية؟ ربطت بالقانون الاستثنائي للانتداب اللي تعدى في البرلمان. الناس ربطت بالتسوية. يقول لك مرة أخرى يا سيدي تعرفش كيفاش جايين المستقلين. يا سيدي احنا قبل ما يخرجوا قبل ما يجوكم المستقلين احنا نعم. قلت لك الكلام هذا راهو كلام عنده 6 شهور وقتها مش مطروح. لا. وثاني حاجة بربي على ذكر القانون نتاع منطلة بطالة. وصلنا للنهاية سيد الوزير باش نبداو نختموا. أنا نحكي لك قانون منطلة أولا هذه التسويات لوضعيات سابقة في وزارة التربية ما عندهاش علاقة بانتدابات. مش انتدابات هذه راهو، هذه التسوية لمشاكل أنا لقيتها ماهوش انتداب. هذا الكامور نتاعك يعطيك الصحة. وثاني حاجة سامحني راهو في اللي سوينا لهم وضعيتهم أو بنسوي لهم وضعيتهم ضمن خطة خماسية تبدأ السنة راهم فيهم برشا ممن طالت بطالتهم
دونك يتناسق مع القانون بالضبط، باش ما يقدموش المسألة كأن وزارة التربية تحب تستبق ولا تحب لا سيد وزير وزارة التربية تشغل وفق حاجياتها، ولكن احنا بدينا في ثنية صحيحة ان شاء الله اللي بعدنا يكمل فيها. رونتري في البريفي 1 سبتمبر غرة سبتمبر هو معناها القرار الرسمي للعودة المدرسية هو 15. اي بورتون ابارتير دو 3 لا هو المدارس الخاصة، الخاصة ما متضرروا كما تضررت المنظومة كل اي تضرروا كما تضررت المنظومة كل من الكورونا ومن الحجر، وتضرروا حتى ماديا معناها تضرروا حتى زيادة على الضرر اللي حادث على التلام ذاك الكسر البيداغوجي اللي طول هيك معناها. فهم البعض منهم حب يعمل حتى في الصيفة معناها من اللي رفعنا الحجر، البعض منهم مشي في دروس تدارك ومرافقه، واللي احنا ما عندناش معاه مشكله. احنا ما دامنا غير احترمنا الضوابط الاساسيه اللي عملتها وزاره التربيه ما عندناش مشكله. البدايه الرسميه للسنه الدراسيه هي 15 ووزاره التربيه هي اللي تقرر. عاملين دروس اخرى ما يسالش يرافقوا في تلامذه ياثروا فيهم نفسيا ويدبروا في شويه فلوس ما يسالش. حلوا عينيكم على البروتوكولات نفس البروتوكولات. حلينا عيوننا وحتى المره اللي فاتت راني نقول لك انا لاني ماشي في الزجر ولا في التهديد. المره اللي فاتت رانا تفقدنا برشا مدارس خاصة وبرشا مدارس خاصة تعرضت إلى إجراءات تأديبية إدارية. شكرا لك محمد الحمدي، بارك الله فيك. سنة دراسية مباركة على التوانسة الكل، إن شاء الله نخلطوا إن شاء الله بإذن الله نقولوها 3 مرات على خاطر زادة هالصغيرات اللي توا 20 21 22 ناقص كان يعديوا نهاراتهم في الدار، معناها بدينا ندخلوا في نوع من الكوارث. ان شاء الله الجيل هذا يمنع زاد خاطر ما تخليهم في الدار وللقلق، وساعات الاولياء بيدهم هبلوا ما عادش عارفين كيفاش يتصرفوا مع وضع خرج على السيطرة. ان شاء الله تتعدى سنة دراسية مهمة للجميع. حظ سعيد محمد حمدي. شكرا. حظ سعيد. شكرا يعطيك الصحة وحظ سعيد لأبنائنا التلامذة والعائلاتهم والأولياء والإطار التربوي اللي نعاود نشكرهم. بالمناسبة أنا شكرتهم ونعاود نشكرهم على التجربة المهمة اللي عشناها مع بعضنا، على حالة التجند الحقيقي معناها قاموا بواجبهم الوطني. شكرا زاد لأصدقائنا النقابيين اللي فعلا خذنا شراكة حقيقية لم تخلو أحيانا من بعض المساجلات والاختلافات، لكنها كانت بحسن طوية من قبلنا وقبلهم. إن شاء الله اللي جايين يوفقوا فينا يحافظوا على المناخ الاجتماعي السليم في وزارة التربية، إن شاء الله يوفقوا فينا يحافظوا على المنعطف اللي عملناه في تسوية وضعية تشغيل هش ويأمنوه من زوابع وتوابع السياسة، وإن شاء الله يوفقوا زاد في إجراءات معناها البروتوكول الصحي والتوقي، يحافظوا على سلامة أبنائنا ويحافظوا في نفس الوقت على سلامة العملية التربوية. نعرف جهد ثقيل، لكن أنا عندي اقتناع أن في تونس من القدرات، في تونس من الكفاءات، في تونس من الوطنية معناها من وطنية التوانسة ما يخليهم يخرجوا بلادهم من كل المأزق. شكرا لك محمد الحمدي.